الله لا يوفقهم، الله ينتقم منهم. ضربوا الحجر والشجر ودمروا البلاعة، وما في، لا في زلم هون ولا هي اصحابها تركوها من اول السنة، لكن اهلها ما فيها. شو عم يخربوا، شو عم يضربوا، عم تنتقم. اذا رجعوا يروحوا على الجبهات ينتقموا من الجبهات. وين؟ الله ينتقم منهم، ما عم يتقاووا غير على الضعيف. الله ينتقم منهم، وهن بيساووا. الله عم يلطفنا كثير، الله معنا. كل هالضرب من فضل الله، ما حدا عم ينخمش ولا حدا عم يصير شيء.